السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي الكرام، يا رب تكونوا بأتم الصحة والعافية. في هذا الموضوع إن شاء الله معنا وصفة جميلة جدا، وهي مزيج الثوم مع العسل. ملعقة واحدة على الريق أحبابي تعالج كل هذه الأمراض والمشاكل الصحية إن شاء الله. تعمل أحبابي ملعقة من العسل والثوم على الريق على علاج الكوليسترول. الثوم والعسل أحبابي يساعد على خفض الكوليسترول في جسم الإنسان، وبذلك التقليل من النوبات القلبية وأمراض القلب والجلطات، وكذلك الحد من الإصابة بتصلب الشرايين. تساعد أيضا هذه الملعقة العجيبة على علاج سرطان المعدة. يساعد أكل الثوم المخلوط مع ملعقة مع العسل في الوقاية منه والتخلص من سرطان المعدة في بعض الحالات، فيجب تناول ملعقة من الثوم مع العسل يوميا، ويعمل أيضا على تحفيز عمل الكبد وزيادة الأكسجين في الدم لوصوله إلى الشعيرة الدموية في المعدة. تساعد أيضا أحبابي على علاج الربو. ينصح بتناول عصير الثوم مع ملعقتين من العسل يوميا لمرضى الربو، وذلك للتقليل من نوبات الربو. تعالج مرض السل. يقلل الثوم أحبابي من حالات السل ويساعد على الوقاية منه، ليحتوي على حمض الكبريتيك الذي يقلل الجراثيم في الجسم، وذلك أحبابي بتناول ملعقة من الثوم المطحون والمضاف إليه القليل من العسل على الريق للحد من هذا المرض. كما يمكن إضافة الثوم المطحون إلى كوب من الحليب السائل وبعض أعواد من القرفة وتحليته بالعسل وشربه على الريق للتخلص من العديد من الأمراض كالتعرق الليلي والتخلص من البلغم وإزالة الأرق والتوتر. يعالج أيضا أحبابي السعال الديكية. يساعد الثوم والعسل على التخلص من السعال الديكية، وذلك بإضافة ملعقة من الثوم المطحون إلى كوب من ماء اللوز المنقوع قبل يوم، وملعقة من العسل وشربه على الريق للتقليل من أعراض السعال الديكية والتخلص منه. يعالج أيضا التهاب الحلق. يمكن التخلص من التهاب الحلق بتناول ملعقة من الثوم على الريق والمضاف إليه ملعقة من العسل. التخلص أيضا من الديدان المعوية. عند الشعور بالديدان المعوية يمكن أيضا تناول ملعقة من الثوم على الريق المضاف إليه ملعقة من العسل لمدة شهر للتخلص من ديدان الأمعاء وجميع سموم الجسم. الشلل. يمكن لخليط الثوم والعسل التخلص من الشلل والتقليل من أعراضه، وذلك بإضافة ملعقة من الثوم المطحون إلى كوب من الحليب الدافئ وتحليته بالعسل وشربه على الريق. العظام. يعمل الثوم والعسل على تقوية العظام وزيادة كثافتها والتخلص من أمراض العظام كالروماتيزم وهشاشة العظام، وذلك بتناول الثوم يوميا على الريق المضاف إليه القليل من العسل. كما يمكن إضافة الثوم إلى الأطباق اليومية كالسلطة وتناوله. وتحضير هذه الخلطة سهلة جدا أحبابي، ويمكن تحضيرها كما يلي: نحضر 3 فصوص من الثوم أو 4، نقوم بتقطيع الفصوص إلى قطع صغيرة، ثم نضيف إليه ملعقة من العسل ومزجه جيدا. أحبابي في الله، إذا استفدتم من هذا الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل رمز الجرس ليصلكم كل معلومة جديدة ومفيدة بمشيئة الله تعالى.